هذا مثال ديال الوجبة ديال الفطور متكامله، فيها بروتين، carb، دهون صحي. بطبيعة الحال الفطور مهم. نشوفوا الوجبة كاملة كيفاش جات وشنو المكونات ديالها، بالصحة والراحه. هنا كاين السبانخ ديال les épinards، كاين الفلفله الحمراء، هذا ال pickles يعني ال cornichon، هنايا كاين الفطر المشروم، تقدر تزيدو حتى البصله، اللي عنده البصله ممكن انه يزيدها، وبطبيعة الحال البيض، وهنا الشوفان بطبيعة الحال على حسب الكمية ديال اللي عندكم في ال programme. من بعد ما كيتغسل لنا كنزيدو عليه شوية ديال الماء وتيغلي فيه. بطبيعة الحال العطريه بطبيعة الحال راه ممكن هي اللي تعطيكم البنه ديال هادشي. هنا المسائل كاملة كتغلي، كاين الشامبينيون، فلفله حمراء، les épinards ولا السبانخ، وشوية ديال ال cornichon. هنايا الشوفان بطبيعة الحال تا هو تيطيب في الماء. هذا الشوفان بعد ما طاب، وهذا الشوفان بعد ما زدنا عليه البنان وبذور الشيا اللي هي مصدر ديال الدهون الصحية. هذا ال plat الاخر ديالنا، plat ديال البيض والخضره، plat ديال الشوفان والبنان، بذور الشيا، اي حاجة اخرى ممكن تزيدو فيها l'avocat الا بغيتو. هنا ممكن تزيدو شوية ديال الزيت البلدية راه حتى هي ممكن. المصدر ديال الدهون الصحي اللي عندنا في هذه الوجبة هو يعني يا اما زيت البلدية، يا اما بذور الشيا، يا اما l'avocat. زيدوا واحد شي شوية خصو يكون في الوجبة ديالكم باش يكون عندكم بروتين، carb ودهون صحية. الجسم ديالكم اللي كيفيق خاصو طاقة يعني carb، خاصو احماض امينيه يعني بروتين، خاصو دهون صحية. ضروري تاخذوا الوجبة، وهذه الوجبة اللي هي متكاملة دي بطبيعة الحال غير مثال. الناس اللي كيسولوا كيفاش ممكن نطيب الشوفان، الشوفان عنده بزاف ديال الطرق. الطريقة اللي هي اسهل واسرع اللي كطيبوه في الماء، كديروا واحد شوية ديال الماء في كاسرون بطبيعة الحال بعد ما كتغسلوا الشوفان، كديروا شوية ديال الماء في كاسرون كتخليوه كيغلي معاه مزيان، ومن بعد كدوزوا l'étape الثانية انهم كتصفيوه من داك الماء، غير كتخليوه معاه، يا اما كتخليوه مع شوية ديال داك الماء اللي هو طاب فيه باش يترخى لكم باش تقدروا تاكلوه، او لا تخلطوه مع شوية ديال الحليب اللوز اللي بطبيعة الحال غير محلى. اما الحليب العادي ما ننصحكمش به، فيه لاكتوز، فيه دهون اللي غير صحية، ما صالح حتى شي حاجة. ممكن ديروا به بانكيك تيجي واعر. هادو جوج ديال الطرق. انا غادي نصاوبو دابا نوريكم كيفاش كيكون توصل لل résultat final. كتزيدوا مع شوية ديال البنان، شوية ديال البودر الشي، شوية ديال القرفه، ما يمكنش تشبعوا منه، ولكن ماشي تكسيريو فيه حتى هو راه calories، خصو يكون داخل في النظام بطبيعة الحال. المهم انا نوريكم كيفاش كيجي، ولكن راه زوين. من بعد ما كملنا الشوفان تيجي واحد ال plat اللي هو زوين صراحة، الشوفان، البنان، البذور الشيا والقرفه. بطبيعة الحال البذور الشيا مصدر ديال الدهون الصحية، درت تما تقريبا واحد 5 غرام. البنان درت نص بنانه كبيرة، اولا تقدر دير بنانه صغيرة. الشوفان عندي انا تما 40 غرام، كتبقى كما قلت لكم على حسب النظام ديال كل واحد، راه ماشي بالشرط انكم تطبقوا هادشي، عطيتكم غير فكرة. الناس اللي كيتسائلوا كيفاش ممكن ان ناكلوا الشوفان، كيفاش ممكن اننا نطيبوه. الشوفان هو مصدر بطبيعة الحال ديال الكربوهيدرات، بطبيعة الحال مصدر مزيان ممكن تدخلوه في النظام ديالكم. والناس اللي كيقولوا الشوفان ما الشوفان، قرا هاد اللعيبة هادي ودخل قلب بطبيعة الحال تعرف الشوفان الفوائد ديالو. نتمنى تكون فاتكم هاد المسالة ديال. ما تنساوش ديروا follow، عجبكم المحتوى هذا ما كان، خليو في les commentaires نتوما شنو النوع ديال الفطور ديالكم. هذا ما كان، تهلاو لي فراسكم، بصحة.